اشتقت لك. بحبك فارس. القصص بيناتهم عم تتعقد. خلص قررت شيله من قلبي وما بقى في محل للصلحة. إذا بدك تشيليه من قلبك ومن عقلك بلشي اشتغلي على هذا الموضوع. وأنا بحبك. أنا بحبك يوسف وما بدي شيء بهالدنيا إلا أكون معك ومع هالة. خلص بقى سكت لك كثير. يمنى يمنى دغري عم تشغليني عند البيك؟ وليد هلا عن جد خالتك بتحبني؟ الجزء الثاني من ما فيي. بركي بتحبني لأنه بقبل أظهر معك مسك يا سما. يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الأخبار على MTV.